تعالوا نعمل مع بعض الحمام الكذاب بطريقة سهلة وبسيطة جدا. أول حاجة هنروح عند بتاع الفراخ، طبعا هنجيب وراك زي ما انتوا شايفين كده بالحجم اللي تحبوه، ونخليه يخليها لنا، بيشيل العظم اللي فيه كلها ويفتحه زي ما انتوا شايفين. هنجيب كيسين بلاستيك ونفتحهم كده زي ما انتوا شايفين، هنحط الورك فيه ونقفل عليه ونحاول نفرده سنة، طبعا ما نهبطش جامد عشان ما يتقطعش مننا. هنحضر طماطمية وسط وبصلاية وسط وهنبشرهم عليهم ملح وفلفل اسمر، ونضع كل الخلطة دي في الوراك بتاعتنا. التتبيلة دي بتدي طعم حلو قوي للفراخ، تخليها حقيقة جدا. وعلى فكرة انتوا ممكن كمان تعملوها في الفراخ العادية قبل ما تسووها، بجد فرقت قوي قوي في الطعم. غلفتها بقى كده زي ما انتم شايفين وسبتها نص ساعة. بتاع الفراخ بتاعتي انا هحشيها رز بشعريه. كنت متوقعين اقول رز بالخلطه، لا مش هعمل رز بالخلطه، هحشيها رز بشعريه. بقى انا هعمل الفراخ بتاعتي محشيه رز بشعريه. ليه؟ هقول لكم ليه. انا عامله صينيه بطاطس وعامله ملوخيه، فالاكل ده احنا مش بنحب جنبه الا رز بشعريه. بعدين عامله الحمام بالفريك قبل كده، وان شاء الله هحاول برضه في اقرب وقت اعمل لكم حاجه واعمل لكم طريقه الحشو بتاعها، يعني يكون رز بالخلطه علشان تستفادوا منه. بالمناسبة أنا بعمله برضو حلو جدا، بس للأسف هنا عندي أطفال بيحبوا حاجات وما بيحبوش حاجات، وأنا طبعا ما بصدق إن هم ياكلوا، فللأسف يعني مش عارفة أنا بشارككم همومي دي، بس عادي. وادي الرز بتاعنا، وهنجيب الفراخ. هنا بقى الرز بتاعي خلاص اتشرب. انا خدت منه الحبة دول وكملت عليه المية بتاعته وكملت شوية ملح، وهسيبه لغاية ما يكمل سواء عادي جدا. الرز ده بقى تعالى اقول لكم هعمل فيه ايه. حاجة هحط عليه نص مكعب مرقة، هفركه بايدي كويس قوي واحطه على الرز. هحط رشة بهارات على الرز برضو. هحط ايه تاني على الرز بتاعي؟ هحط 2 حبهان، هيدوا طعم حلو قوي للرز. احنا يعتبر كده قلبناه رز اصلا بالخلطة، كان ناقصه هو بصلاية بس كده تدبل. ده الرز بتاعي اهو بعد ما بهرته، هقلبه بقى تقلبتين واحشي الفراخ بتاعتي. هقلب بقى الرز، وادي الفراخ بتاعتي بعد ما سبتها في التتبيله حوالي نص ساعه عقبال ما عملت الرز بس. تعالى اقول لكم بقى هنحشي الفراخ ازاي. هنجيب كده اهو الدبوس بتاعنا، اللي قصدي الورك بتاعنا اهو، نفرده كويس قوي اهو زي ما انتم شايفين كده، وهحط عليه رز، مش هكتر قوي اهو. في ايدينا بقى حلين. اول حاجه ان احنا نقفلها، ان احنا نلف حواليها خيط، او نقفلها بالخله اللي هي بتاعه السنان. فانا هوريكم نلف كده زي ما انتم شايفين. اتاكد بس ان احنا بنقفل عليها كويس قوي اهو كده. المكان بقى اللي احنا قفلنا معاه، اللي احنا تنيناه ده كده، هحط واحده هنا اهي. هنسلق بقى الحمام بتاعنا عادي جدا، او الفراخ بتاعتنا اللي تحبوه. احط ايه في ميه السلق بتاعتي؟ جزرايه، بصلايه. هنحط ايه تاني في ميه السلق؟ ملح، فلفل اسمر، مكعب مرقه، حبهان لورا، ورشه سكر صغيرين خالص. عايزين تطلع شوربه تحفه ونكهه للفراخ جميله جدا، مش شرط الحمام الكداب بس. حطوا كل اللي انا بقول لكم عليه ده. حاجه مهمه كمان انا بعملها لما باجي اعمل حمام او الحمام الكداب او فراخ محشيه، بعمل ايه؟ بستنى الفراخ الميه بتاعتي اما تغلي خالص، بعد كده بسقط فيها الحمام او الفراخ اي فراخ يعني او اي حاجه محشيه عامه. ليه بقى؟ الجلد بتاعها بينكمش فبتقفل اي فراغات، فما بن ما بتطلعش اي حاجه بره. بس
كده خلاص المية بتاعتي اهي شبه غليت، فانا وطيت النار وهسقط بقى. بسم الله، زي ما انتم شايفين كده، وهكمل باقي السوا على نار. بصوا هنا كده خلاص الفراخ بتاعتي استوت، شايفين؟ هي بتاخد حوالي تلت ساعة على النار. دي بس اتفتحت كده شوية، فانا طبعا هلحق اطلعها. هنا الحمام بتاعي الكداب اتسلق خلاص. في ايدي حاجتين، هي اني ادهنه صلصه وادخله الشوايه ويحمر ويبقى جميل جدا، او في ايدي ان انا ادهنه لبن واحمره في الزيت، برضو هيكون روعه. اللبن هيخليه ياخد الوش الذهبي المحمر ده كده، المقرمش من بره، جميل تحفه. تعالوا نشوف بقى انا هعمل ايه. مش لازم. مش قادرة اقول لكم على الروعة، ولا اوصف لكم الجمال ولا الريحة ولا الطعم. بجد حاجة تحفة جدا. عملت لكم الحمام الكذاب بطريقة سهلة وبسيطة جدا. لو عجبتكم طريقتي ما تنسوش، لو مش مشتركين في القناة بتاعتي تشتركوا في قناتي وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل فيديو جديد انا بنزله. وكمان تعملوا لي لايك وكومنت حلو شبهكم لو الوصفة عجبتكم. مستنية اسئلتكم كمان في الكومنتات، ورأيكم للي هيجرب الوصفة او للي ليه اي تعليق على طريقتي.